مقطع من رواية رهاد للكاتب عبد الباقي يوسف. عادت زهرة بكل حضورها وقوتها إلى ذاكرته، زهرة التي تركت حضورا لا يمكن نسيانه بأي حال ومهما طال الزمن. كانت مرحلة الانفتاح على الحياة، مرحلة الاكتشاف الأولى التي يدين لها بكل ما هو فيه الآن، مرحلة التأسيس الأولى. وكيف ينسى تلك المرأة المذهلة العجيبة التي كانت بطلة تلك المرحلة، المرأة الأولى التي كان لها الفضل الكبير عليه، وهو يعتبرها أستاذته التي ما يزال يتعلم منها حتى هذه اللحظة. كانت تلك المرأة الغريبة مدرسة كاملة تعلم فيها كل شيء في وقت مبكر، وأمام مجرد ذكرها لا يملك إلا أن يذرف الدموع ويقف بمزيد من الخشوع في حضرة ذكراها.